السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساجدة، احنا النهاردة جولتنا كده بعروض جامدة قوي. فين احنا هنا؟ احنا هنا في مول أليكسيتي سنتر، مول الهانوفيع في الدور الأرضي، تحديدا كده عند محل الأستاذ. طبعا احنا عاملين جولة فيه قبل كده لأن ليه في كذا فرع، احنا عاملين في فرع اللي عند أبو راوية. النهاردة بقى جو من قلب المول نفسه بتاع الهانوفيع، عنده عروض جميلة برضو عشان تصفيات، هنشوفها مع بعض. نبتدي كده، ده كده البلطونات، شايفين كده اسعارها، طبعا هي عند مكتوب عليها الاسعار كده كده كده، ده كده برضو ب75، الشميز برضو ده كده ب75. المحل الكبير بتاعهم اللي عند براوية احنا مصورين فيه قبل كده، حبينا برضو واحنا في المول بتاع الهانوفيل نجيب لكم المحل وعروضه. بس حاجة زي كده برضو شيك جدا ب100 جنيه، الشميز الجاكيت الجينز ب150 طبعا عشان التصفيات، كمان جاكيت كده 125، اللي جنبه ده مسترد ده ب150. طيب شايفين ده كمان عشان تصفيات كده، اللي فوق ده ب100، كده برضو 100 جنيه، بس كده 100، ده شيك جدا في اللبس عامل 75 جنيه، حاجة زي كده برضو ريست كده في منتهى الشياكة عامل 125 كده، شكله شيك جدا كده 75. هو الدرس ده فيه الوان تاني منه او 125 ده؟ لا ده اخر حاجه موجوده، اخر حته دي بس في منتهى الشياكه، مش بفلوس طبعا كده 100، حاجه زي كده برضو 100، بس حاجه كده شيك جدا 150، حاجه كده برضو 125. لا بصوا بقى هنا كده درسات بادئه 100 جنيه، ده كده 100، ده كده 125 درسات دي. بصوا كده درست كمان بادئ 75 كده، دي الوانه كلها ب75 ده. بصوا كده اهو، ادي الوانه كلها، المستردة والاسود كوفيه، جميل غامق، بادئ كده 75 جنيه كمان، حاجة اللي جنبه كده 100 جنيه بألوانه برضو ورا، حاجة كده برضو 100 جنيه، وألوانها برضو كده ورا، أجي ألوانها كده برضو، ده كده 100 جنيه في شكله، أجي ألوانه برضو، أجي كده ألوانه كلها، حاجة كده 75. حاجة كده 100 جنيه بألوانها برضو، في كده مستردة، في الأسود الأحمر كشمير، لون كتير اهي كده ورا، دي كده عاملة 100 جنيه، حاجة بقى كده شيك جدا عسل قوي بألوانها، ده بصوا ده دريس كده عامل 125 بس، ودي كده الوانه، ودي كده ده لون، ده كده لون
التشميله. بصوا الاسود بقى بتاعه كمان تحفه، الاسود بتاعه تحفه، هيبان طبعا في اللبس. بصوا اجي كده، وفي الكحلي، في الكافيه. وادي الموديل بتاعه 125 جنيه بس، تخيلين. في حاجه كده برضو 100 جنيه، الوانها برضو ورايا كده. بصوا بقى ده كده الستاند ده كده كله، اي حاجه من هنا ب 55 جنيه. نقوا زي ما انتوا عايزين، حاجات في منتهى الشياكه يعني. بصوا كده ده الاحمر ده كده، بصوا ده كده كده كده، اي حاجه من هنا ب 55 جنيه كده. بصوا طبعا حاجات كتيره جدا، موديلات كتير، اي حاجه كده 55 جنيه. احنا شايفين كده كده خمسة وخمسين، اي حاجه من هنا كده 55 جنيه. زي ما شايفين كده سويتشيرت بقى كمان كده، حاجه زي كده زي ما احنا شايفين كده برضو 55 جنيه، جميل جدا برضو. شوفوا ده كده 55 جنيه. سكي ده كده فرجوا كده، بصوا جميل ده كده 55 جنيه، وفي الوانه طبعا شيك جدا. شوفينا لون تاني كده منه، ده لون تاني برضو كده منه 55 جنيه كده. كان في الجري بتاعه برضو جميل جدا، بصوا اللون ده كمان جميل جدا كده. ده ليه بس كده شقلبتش حلو ليه كده؟ بس حاجات جميلة طبعا، تيجي تنقوا زي ما انتوا عايزين اهو كده. ده كده برضه 55 جنيه، وفي طبعا موديلات تانية كتيرة قوي زي ما احنا شايفين كده. استني ده كده كله اي حاجة 55 كده، حاجة برضو كده اهي، حاجة كده برضو بألوانها. ده موديل برضو كده، يعني نقوا زي ما انتوا عايزين. بصوا الجاكيت برضو القصير الجينز ده عامل 100 جنيه، ودي ده برضو الشيرت اللي شفناه جوه اي حاجه ب 55، والبنطلون 85، يعني طقم في منتهى الشياكه كله عامل مش عامل 250 جنيه. بصوا كده الفيست اللي جنبه ده كده 125، منتهى الشياكه. ده برضو حاجه كده ولا ب 55 جنيه. بصوا حاجه برضو زي كده عامله 150 جنيه، جميلة جدا طبعا. الأسعار دي علشان زي ما قلنا تصفيات كده. أي موديل كده 150 جنيه زي ما شايفين كده. جبنا لكم المحل كله، أتمنى الجولة تعجبكم. حاجات في منتهى الجمال وسعرها كويس جدا، سعرها معقول قوي. وأسيبكم في حفظ الله.